ثلاثة ديال الفرص كاينين للمغاربة باش يدخلوا لأوروبا بلا فيزا سياحية. بزاف المغاربة كيركزوا على فيزا السياحة، ولكن الحقيقة دابا في 2025 هي أن أوروبا كتعطي فرص أقوى وأسهل. عندك ألمانيا، الفرصة الأولى Ausbildung، التكوين المهني. كاين مجالات كتقبل وكتعطيك غير B1 وكتاخد إقامة حتى ل3 سنين، وبعدها إقامة عمل بلا مشاكل. وبصراحة راه واخا ما يكونش عندك الباك، هذه خص تكون عندكم باش تعرفوها. الفرصة الثانية برامج العمل الموسمي. هذا البرنامج كتفتح ولا هاد البرامج كتفتح الطريق للفلاحة والفنادق والمصانع، و déjà هضرت عليها قبل، كتدخل شهرين ومن بعد الشركة كتقدر انها تحتفظ بيك. الفرصة الثالثة تأشيرة دراسة اللغة، ماشي غالية وما فيهاش شروط صعيبة، والسفارات كتشوفها أنها أأمن استراتيجية يدخل بها الطالب، ولكن تقدر تبدل الإقامة من قراية لعمل إلا بقيتي تما ولقيتي خدمة. الخاتمة ولا النقطة المهمة، المغاربة كيمشيو ديما للطريق الصعيبة، ولكن راه الفرص السهلة راه كاينة قدامهم وبزاف. فداك الشيء علاش ما تضيعوش هاد الفرصة وتابعوا فيديوهات وتفولواو باش انكم تعرفوا كاع الفرص اللي غادي يكونوا، اللي كاينين واللي غادي يجيو.